اهلين يا روحي. ماشي والله علي شغل. شو بدك؟ دونار خبزتان. تمام. ومشان السلطة ايه خس وملفوف كلها تمام، هودي بعرفين. بقلاوة. ها غازاينتاب. بتبوقي كان في غازاينتاب؟ لك لا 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 ما اقول شيء، ما اقول، ما اقول يعني غازاينتاب محل كتير كويس والله، فيها هونيك حيوانات bahçesi. بدي اروح زورها بكره اذا الله يسرها هونيك. بيديني كل اذكار قدشاتي هونيك. ها؟ اجدر ما شايا؟ اجدر ما يوسي. اي والله وميوه. الهي يا ربي لا تنفع. ما قل الهي يا ربي خلي لي انت. تمام يا روحي تمام. تمام بدي اجيب لك ولا بدي اجيب لك. خيي شو مرتك حبلي؟ ولك شكل حبلي يا ريحة مثل برميل ما شاء الله عليها.